أهلا وسهلا ومرحبا بكم أعزائي طلبة اس ام بي سي 2. اليوم غنديرو تي دي 1 بارتي 1 primitif usuel intégral par partie. Donc question 1 قالك primi l'égalité suivante كلشي celui qui sont vérي واش هاد الانتيغرال واش صحيح ولا ما كان صحيح، شنو هو الخطأ من هاد الخطأ. دونك بروميان l'intégral عندنا l'intégral من 0 1 dx divisé par x plus 1 au carré. يلا كما سيدي عليك كتساوي 1 sur 1 plus 1 tout au carré moins sur 1 0 plus 1 tout au carré est égal 3 sur 4. Voilà قالك 3 sur 4. دونك شوف واش داير. دونك بروميان هاد الخانة الأولى دونك غنقولو فو باسكو هذا شدو دابا اش دارو اف دي اكس وعوضوها بحال دارو اف دي اكس ديال واحد ناقص اف دو زيرو ديال واحد. هادي سي فو. علاش؟ لأنه حنا كنعرفو ان اف دو اكس كنقلبو على الدالة الأصلية البريميتيف ديالها اللي هي اف دو اكس سيتادير سي بروميان لانتيغرال سي فو. علاش؟ فوالا دونك نصحو 0 1 sur x plus 1 tout au carré dx est égal donc primitif ديال 1 sur x c'est donc غنديرو هي x plus 1 tout 2 plus 1 sur 2 plus 1 donc هادي موان تفاري من 0 1 دونك هي x plus 1 moins 1 donc 2 plus 1 c'est moins 1 sur moins 1 تتفاري من 0 1 دونك هي غندير هي ناقص x plus 1 moins 1 من 0 1 واللي هي moins 1 sur x plus 1 ونجيبو نعوضو اللي غتعطينا هي 1 على 2 ناقص مع ناقص زائد 1 اللي كتعطينا هي 1 sur 2 plus 1 est égal 3 sur 2. دونك ها الكوريكت نديرو ليا اف اف اكس هذه هي الصحيحة. دونك الاولى صحيح دونك ما عطينا 3 ناقص 3 على 4 ولكن هادشي الخطا. علاش؟ لانه ديريكتومون عوضو في الاف الصغيره، ولكن حنا كنعرفو انه في الدرس الكور كنعرفو الانتيغرال من ا ل بي دي اف دي اكس دي دو اكس اي تيغال هي كروشي اف دو اكس. هادي شنو هي؟ هادي البريميتيف ديال هادي يعني الداله الاصليه كتباري من ا ل بي واللي هي اف دو ا او اف دو بي ناقص اف دو ا. فوالا نمشيو للدوزيام. قال لك الانتيغرال من 0 1 ديال 1 على 1 زائد اكس دي اكس تيغال لا ميم شوز 1 على 1 هي 1 على 1 زائد 1 ناقص 1 على 0 زائد 1 تيغال موان 1 دومي. غنقولو تا هي فو. سي فو. علاش؟ لانه ماش داير اف دو 0 1 دو اف دو اكس تيغال هي كروشي ديال اف دو اكس يفاري من 1 سير دونك هادي سي فو. دونك غنمشيو للثانيه الثالثه اللي تفاري من 1 0 او من 0 1 1 على راسين اكس بلس 1 دي اكس اي تيغال هي 2 راسين 2 موان 1. نحسبو عادي 0 1 ديال 1 على راسين اكس بلس 1 دي اكس اي تيغال بريميتيف ديال هاد دونك غادي نردوها هي 0 1 اللي هي 1 على اكس بلس 1 سور 2 فوالا دي اكس. فوالا نزيدش غادي نضربو الفوق. وحنا اش كنعرفو على الجذر بلاتي؟ يعني لا ديريفي ديال راسين اكس التيغال هو اكس بريم سور 2 راسين اكس. دونك هنا شنو خاصنا نديرو؟ نو غادي نميتيبلي ب 2 ونديفيزيو ب 2
سيتادير غتعطينا هادي سي لو كور، غتعطينا هادي غنتبعنا إتيغال دو، غنخرج واحد دو، وغتعطينا زيرو ان ديال واحد على جوج غاسين إكس بليس ان دي إكس. وشنا هي هادي بريميتيف ديالها؟ هي جوج راسين ديال إكس بليس ان من زيرو ان. دونك غنعوضو هي تولي هي جوج عامل لي واحد هي راسين جوج ناقص زيرو عطاك هي راسين ان، دونك هي عطاك هي دو غاسين دو موان زان. دونك سي فري، ها هي عطاتنا دو غاسين دو موان زان. دونك الحالة الثالثة فغي، ها حنا ديمونطريناه. فوالا هادي غير زدت هادي واحد على جوج، ولكن هادي طاحت على هاد القضيه انه راسين دو اكس بريم راه هي اكس بريم على دو سي راسين اكس، بمعنى دير لي البريم ديال هادي اكس بليس ان هي ان، دونك ها هي ان عندنا، دونك ديفيزيون اثنان وخرجنا اثنان، دونك سي كلير. راه سيدي نمشيو اسيدي على الحاله الاخرى. قال لك اسيدي لانتيغرا من 0 1 ديال غاسين اكس بليس ان دي اكس إتيغال، قال لك اسيدي واحد على جوج عامل جوج موان زان. دونك غنحسبوها. دونك ان سور شنو هي هادي؟ هي اكس بليس ان، شنو هي واحد على جوج دي اكس بريميتيف ديالها هي شنو؟ اكس بليس ان، ان سور دو بليس ان ديفيزي لا ميم بويسونس فاري من ان اللي غتعطينا هي اكس بليس ان، ان دومي بليس ان هي سي 3 سور دو، وهنا غتعطيك سي 3 سور دو، ولا تيغال هي دو اكس بليس ان، هذا سي بريميتيف سير 3 كتفاري من زيرو ان. نعوضو عطيك هي جوج عامل لي نردو هذا، ردو راسين كيما كان، راسين ديال اكس بليس ان تو على بويسونس 3 سور 3 من زيرو ل ان إتيغال هي دو واحد زائد واحد هي جوج، جوج عطاك هي واحد زائد واحد هي جوج، جوج على بويسونس هي ويت بويسونس 3 زيرو سي ان موان دو سور 3 إتيغال. دونك وصلنا هنا. دونك هي جوج غاسين ديال هادي هي 4 فوا 2، دونك هي غاسين 2 سير 3 2 سير 3 إتيغال. دونك غنعملو بواحد على سير 3 عامل 4 سين جوج موان 2. دونك شوش عطاتنا؟ دونك سي فو خطأ. ها الريزلطة اللي خرجت لينا ديال لانتيغرا من 0 1 ديال غاسين اكس بليس ان دي اكس، دونك خطأ، النتيجة خاطئة. دونك مشينا للتمرين كيسيون 1. نمشيو لكيسيون 2. قال لك السيد عليك بريمي لي ايغاليتي سويفونت et cocher celles qui sont vérées. تا هي لا ميم شوز. دونك قال لك واش صحيحة ولا ما صحيحاش. دونك لانتيغرال من 0 بي ديال اكس كوسينيس اكس دي اكس إتيغال هي موان سينيس اكس دي اكس. نتبرهنو نخدمو بهادي، نشيرشو على هادي واش غتخرج لنا لا ميم هي كوسينيس اكس دي اكس اكو إتيغال. دونك هنا كتبان ليا هنا برودوي سكالير دون لو دو فونكسيون، سيتادير غنديرو ميثود ديال بار بارتي، لانتيغرال بار بارتي المجزأ او المكمل الاجزاء. دونك غنديرو اي إتيغال هي اكس و في بريم إتيغال هي غنطبقو بار بارتي. شناهي بديت ندير لكم هنا كتذكير؟ بار بارتي كتكتب اون جينيرال هي اي بريم فوا في دي او بلا من إتيغال هي كروشي اي فوا في موان لانتيغرال ديال اي فوا في بريم. دونك هادي علاقة ديال بار بارتي. دونك غنطبقو هنا. عندنا اي إتيغال اكس كوسينيس اكس هي في بريم، الدالة الأصلية ديالو هي سينوس اكس، واشتقاق ديال اي بريم هو واحد. دونك غنديرو هذا في هذا ناقص الانتيغرال في هذا. دونك عطينا هي 0 بي اكس كوسينيس دي اكس دي اكس إتيغال هي كروشي اكس، نطبقو هادي
إكس سينوس إكس من 0 ل بي موان لانتيغرال هذا فوا هذا، دونك هي سينوس إكس دي إكس كتفاري من 0 بي. دونك غنحسبو هذا، دونك غادي نحسبو هذا البريميتيف ديالو ونشيرشيو باش غنوصلو واش إلا هذا عطانا 0 دونك راه هادي راه صحيحة إلي فيريفي. أنا غنحط لها الكادر. إلا خرج لينا ديفيرون دو 0 سيتادير أنه عندنا فو، عندنا خطأ. دونك غنعوضو، عطينا هي نحولو القوس بي سينوس بي موان 0 فوا سينوس 0 موان لانتيغرال 0 بي سينوس إكس دي إكس quoi est égal. Donc sinus pi, donc c'est 0, donc 0, moins sinus 0, c'est 0, donc c'est 0, donc mieux moins l'intégralement pi sinus x dx. Donc l'intégralement 0 pi x cosinus x dx. Donc il est vérifié, il est صحيح. voilà صحيح. الثانية قال لك l'intégralement 0 pi x كوسينس اكس دي اس ايتيكال لانتيغرال 0 بي سينيس اكس دي اس. بما اننا حنا بارهنا على الاولى دونك هذه خاطئه، الثانيه خاطئه، يعني لانتيغرال من 0 بي اكس كوسينيس اكس دي اكس ايتيكال 0 بي سينيس اكس دي اكس. هذه خطا حيت حنا بينا الاولى عطاتنا ديك الاولى صحيحه، دونك الثانيه راه خاطئه. قال لك اسيدي عليك الانتيغرال 0 بي ديال اكس كوسينيس اكس دي اكس ايتيغال 2. دونك غادي نمونطريوها. دونك حنا ديجا في اننا مونطرينا ان 0 بي ديال اكس كوسينيس اكس خصكم تتذكي هي موان الانتيغرال من 0 بي سينيس اكس دي اكس. هذا السؤال هذا صنع انه صحيح. دونك غنقلبوا البريميتيف ديال هذا وغنعوضوا ونشوف واش عطينا 2. دونك هي شنو هو البريميتيف ديال السينوس؟ كنعرفو حنا السينوس كوسينوس موان سينوس موان كوسينوس، دونك هذا هو البريميتيف. دونك هذاك السينوس بريميتيف ديالو هو موان كوسينوس، دونك هي موان كوسينوس دو اكس من 0 بي ونعوضو ناقص نخرجوها بقى هي ناقص كوسينوس ديال بي ناقص وناقص زائد كوسينيس ناقص وناقص ديال هادي هي زائد كوسينيس ديال 0 كوي تيغال دونك موان كوسينيس ديال بي هي موان زان مع ديك هاد الناقص هي 1 ومع هاد الناقص هي موان زان. كذلك كوسينيس ديال 1 0 سي 1 دونك وهاد مع الموان هي موان زان، دونك عطينا هي موان 2. دونك هادي فو، دونك هاد الاكسبرسيون فو خطأ. قال لك الحالة الأخرى قال لك تكامل من 0 بي ديال إكس كوسينيس إكس دي إكس إتيكال موان 2. فوالا حنا من خلال السؤال مونطرينا أن راه كتساوي، دونك هادي فغي. غادي نمشيو لكيسيون 3. كيسيون 3 قال لك بريمي لي informations suivantes كلشي celui qui sont vérي حتى هي واش حتى هي صحيحه ولا مصحيحه. دونك نحسبوا، دونك غادي ناخذ واحد الصفحه جديده. هادشي كيقول لك واش صحيح ولا مصحيح، يعني هاد الهدف من هاد السيريه هو الاخطاء اللي كيطيحوا فيها لي زيتيديون، يعني فهمتي الميثود اللي كيخدم بها كيقدر ينسى جوج بعض المرات. بحال دابا هنا ضربت جوج وقسمت على جوج تعطيني الخاصيه ديال راسين دو اف بريم، كتعطينا هي اف بريم سير دو راسين دو اف، فهمتي باش نطيح فيها. دونك شي تكنيك تكون ديجا فين تكون عارف. دونك غادي نمشيو لكيسيون 3. كيسيون 3 اش كيقول؟ قال لك لانتيغرال 1 او نخلي واحد المربع فين نجاوبو الان تي دي تي. قال لك كتساوي لينا سيدي عليك هو الكروشي تي الان تي كتلعب من 1 او ناقص لانتيغرال 1 او دي تي. نونطريوها سيدي عندك السيدي اون 1 او الان تي دي تي. فوالا هنا حصلنا شنو هي الداله الاصليه ديال الان تي. هنا كاين صعوبه، دونك كنلتجئوا لانتيغرال بار بارتي المكامل الجزئي. دونك هنا شنو هي هذه 1 او هي 1 فوا الان دو تي دي تي. كاين برودوي هنا برودوي دون فونكسيون، ملي كيكون عندك داله فوا داله كنتاجئوا لانتيغرال بار بارتي. دونك غنديروا
ناخدو سيبوز اي اتيغال هو الين تي و في بريم اتيغال هو ان، دونك اشتقاق ديال اي بريم هي ان سور تي معروف، و الدالة الأصلية ديال في هو اكس، دونك غنديرو هذا فوا هذا ناقص لانتيغرال ديال هذا، دونك هي لانتيغرال ان اون الين تي دي دو تي تيغال كروشي ديال عفوا تي هنا مشيت مزالق، هي تي الين تي كتلعب من واحد او ناقص لانتيغرال واحد على تي فوا تي، دونك هي دي دو تي من واحد ل او. إلي فيريفي صحيح صحيح اسيدي، حنا وصلنا لاس، هي صحيح. دوزيام انا راه مجاوب عليها، ولكن انا كنمونطري باش تبان داكشي. دوزيام اسيدي عندك اسيدي اللي نترقم من واحد او ديال ان تي دي دو تي، قالك كتساوي لنا هي واحد، انا نكملو هادي، دونك نكملو هي هادي ديجا في انها كتساوي لنا الانتيغرال ان او ان تي دي دو تي يتيغال كروشي ديال تي الين دو تي واحد ل او، البريميتيف ديال هادي هي ناقص كروشي تي كتفاري من زيرو او صافي. نعوضو، عوض ليا هنا او هي غتولي او واحد سي زيرو ناقص، عوض ليا سيدي عليك او، دونك هي عطاك هي او ناقص، دونك فوالا بلاتي هنا واحد هي ناقص واحد، دونك هي او ناقص او بليس ان تيغال ان، دونك سي لي فري، هاد النتيجة فري، هي خرجت لنا واحد. راه سيدي نديرو التتمة ديال السيرية. عندك اسيدي قالك اسيدي شوف لينا الانتيغرال، واحد المربع نديرو هنا، الانتيغرال من زيرو او من واحد ل او ديال تي الين تي دي دو تي تيغال كروشي تي او كاري الين تي كتفاري من ان ل او موان لانتيغرال ان ل او ديال تي دي دو تي. نطريوها حنا السيدي، عندك السيدي اون لانتيغرال ان ل او تي الين تي دي دو تي، هنا برودوي لان فيكتور، دونك غنلتجئو لانتيغرال بار بارتي. سوبوز اي اتيغال الين دو تي، لا ديريفي ديال اي بريم هي ان سور تي، فوالا، و في بريم اتيغال هو تي، بريميتيف ديال في هو تي او كاري سور دو، دونك غنديرو هذا كروشي موان لانتيغرال ديال هذا، دونك هي ان او تي الين دو تي دي دو تي اتيغال كروشي ديال تي او كاري سور دو الين تي كتفاري من ان ل او موان لانتيغرال من ان ل او ديال اش هادي في هادي، غتعطيك هي غتمشي واحد تي مع واحد تي، غتبقى لك هي تي على جوج دي دو تي. شو واش صحيحه؟ دونك خاطئ، دونك ريسبونس فو خاطئ. بغينا نكملو صافي، حدنا هنا ما نزيدو، نمشيو للاخر. الاخر اسيدي لك راه نكملو، نشوف واش عطيني الاخر بحالها. سير اسيدي ما فيها باس، عوض لي هنا نعطيك هي او كاري سور دو الين دو او سي ان سي تي هي او موان هادي سي زيرو، دونك نعطيك هي زيرو لانتيغرال ان سور او تي سور دو دي دو تي ايتيغال او كاري لجوج او موان ان سور دو، غنخرجو واحد على جوج غتبقى لنا هي تي او كاري على جوج من ان او او كاري على جوج فوا او، ونعوضو السيدي عليك، عندك السيدي عليك او كاري على دو غتولي هي كاتر او كاري بليس ان سور دو او ان سور كاتر، عفوا ان سور كاتر واحد على جوج، فوالا ان سور كاتر، فوالا اللي غتعطينا السيدي عليك خيلوطة وشيلوطة، عطاك هي او على بويسونس 3 سور 2 موان عامل او كاري بليس ان، واش هي؟ ماشي هي، دونك هادي فو، دونك هاد الاخرى فو، دونك هادي فو الاخرى فو. دونك غنمشيو لكيسيون نيميرو 4. كيسيون نيميرو 4 قالك بريمي لو
نفس الديكور، وقال لك لانتيغرال من 0 1 ديال اكس اكسبونونسيال اكس دي اكس هي تيغال اكس اكسبونونسيال اكس من 0 1 ناقص 0 1 اكسبونونسيال دي اكس. دونك نحسبو اسيدي واحد يعني اكس اكسبونونسيال اكس. هنا كيبان لنا برودوي دان فونكسيون، يعني غنلتجئو المجزأ او l'intégral par partie. Suppose est égal à x, donc i' est égal à 1, v' est égal à exponentielle x, et v الدالة الأصلية هي exponentielle يعني هو نفسه. هذا كروشي ناقص هذا l'intégral. donc l'intégral من 0 1 x exponentielle x dx est égal كروشي x اسمه x من 0 1 موان الانتيغرال ديال اكسبونونسيال اكس دي اكس من 0 1. نشوف واش صحيحه. دونك الي فغي صحيح. شو الثاني نكملو على نيت، نكملو على غادي نحسبو هذا 1 هي عطاك هي او، 0 عطاك هي 0 ناقص الداله الاصليه ديال هذا هي اكسبونونسيال اكس 1 هي او ناقص او زائد 1 تيغال هي 1. دونك حتى هي صحيحه، هذه حتى هي صحيحه. راه سيدي نمشيو للخرات. عندك السيدي عليك الانتيغرال من 0 1 ديال اكس او كاري اكسبونونسيال اكس دي اكس اي تيغال. دونك نديرو اكس في او اي دي اكس سيبوز مكامل هي اكس او كاري غتعطيك هي اي بريم هي تيغال هي دو اكس، وهنا غتعطيك اسيدي في بريم يعطيك هي اكسبونونسيال اكس، هادي في تيغال هي اكسبونونسيال اكس، هادي كروشي هادي لانتيغرال. دونك عطاك هي سيدي لانتيغرال 0 1 اكسبونونسيال اكس دي اكس تيغال كروشي ديال اكس او كاري اكسبونونسيال اكس 0 1 موان لانتيغرال دو اكس اكسبونونسيال اكس دي اكس من 0 1. ياك شوف واش هي هاديك. دونك خاطئ، دونك الثانيه خاطئ، راه كاين واحد جوج خاطئ. راه نمشيو للاخر اسيدي نكملو الحساب. قال لك غتخرج لنا هي او موان، نكملو الحساب اسيدي. يعطيك هي واحد هي او زيرو سي زيرو موان غنخرج واحد جوج 0 1 اكس اكسبونونسيال اكس دي اكس. عندنا المكامله بالاجزاء، مكامل الاجزاء غنمشيو نحسبو هادي حتى هي بوحدها. دونك اللي حبيتي نحسبو ديجا ان حسبنا ياك ديجا حسبت ايتيغال 1 هادي ايتيغال 1. دونك سي هادي فيري. دونك ايتيغال هي اكسبونونسيال ناقص جوج فو واحد اي لي الاخرى فو. دونك غيبقى لنا سيدي الشونجمون دو فاريابل حتى المره الجايه ان شاء الله الرحمن الرحيم. المهم هادشي اللي درنا اليوم، وتحيه وطيبه لكم.